وما فهمتش علاه نجي على ايامات هكا شوية برك نجيب كابا ما عباليش، ما لبست والو والو. شوفوا دوك نعدل، attends كيفاش ندور. شوفوا الكابا، تحسبوا حنقعد ما عباليش وانا ما لبست والو، وزيد قعدت يامات شوية برك، ما كانش حتى الوقت باش نلبس. يجي عليك مسلسل تهضري فيه كي الوهرنه، ما تجيش عليك لهاد الشهر. وعلاه ما تجيش عليا؟ وعلاه تما انا algérois وجاتني هكا صعيبة، خاطر جاتني قداها غالا ك algérois نهضر في algérois شوية هكا شوية صعيبة. تعلمت بصح ماشي خلا، الوهرانيه صعيبة اكثر تبان لي انا. مالك خويا مالك هكا يهضروا الشواله هذا ولا شوفا تعجبني هضرتها صح، صعيبة تبان لي. ان شاء الله نتعلمها ان شاء الله. هناك راهي الحمراء وحال عنابه. شوفوا نعرف نطبله اسمي. خلونا نطبل بدوافري. لا يوم لهجتنا تاع الشرق خير. لهجتنا شابه شوية واعرة برك. ايه واعرة. ديرينا فيديو في اليوتيوب كيفاش تعملي مكياج مناسبات، parce que بزاف يعجبني الماكياج تاعك. ان شاء الله، بصح ما تعلقوش عليا، ما تقولوليش هذاك ال pinceau ديريه مع هكا وهذاك لا ديريه قبل هكا، هادي برك ما ديريه تقولوليش. خاطر خطره درت لكم tuto هكا simple هو ما فيه والو، وتقولي لي لا ال pinceau هذاك تاع انا نديرو هكاك normal يعني. المهم خرج شفتوني bien، مش الفايدة كي نستعمل هذاك وهذاك. هي يعني لازم نستعملوا كل حاجة حاجتها، بصح الله غالب كل واحد واش يعرف. كاين make-up artiste يستعملوا كل حاجة حاجتها، انا نستعمل هكا كيف تنفح لي انا. ايه تعرف تطبل شتو. خرجوا عليك اشاعة خطبك لاعب كره قدم. شكون كاين؟ حتى مريم دخلت لك الدار. ايه كاينه مريم دير لكم مكياج، انا خاطيه تهبل عليه. اللي نتفرجوا فيها حبيت نقول لكم دايرة هاي ما عجبتني هذه والله. المهم حنروح نحط bagage وبالك نكمل نوكل، خاطر ما ça suffit pas نبقى غير نوكل قدامكم، ومن بعدك نزيد نحل live. OK نحبكم يا هادوما ان شاء الله ندير لكم les lives ياسر، خاطر شتو كي شوفوا هي تكون نحكي لكم انايا شوية هكا des fois كي ما نكونش bien عندي زوج حالات، يا ما نكونش bien وما نبانش خلاه، يا ما نكونش bien ونسي ننسى روحي بلي اني مشني bien ونجي نقعد معاكم ننسى بلي كاينه حاجة ماشي bien. فهمتوا؟ هذيك هي دركا انا j'espère فهمتوا. تما حنسي روحي هكا معاكم ننساو هكا شوية. sinon نحبكم ياسر خلا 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 والله و برك.